السلام عليكم أصدقائي، لعبة ربح المال. هاي مجمعين 560 ليرة. وهي اللعبة أصدقائي هي دمج الصور أو اللاعبين. أول ما بتفتحها بتحط الجيميل وبعدين بتروح على هذا الخيار، آخر واحد. في عندك رقم 1 2 3، بتكبس هون حتى يعطيك المكافأة. هذا المكان بيعطيك المكافأة. تكبس هون بيعطيك مجوهرات وألماسات، بيعطيك هيك. بعدين بتاخد المكافأة، أنا أخدتها سابقا. بتكبس عليها، بعدين بتكبس على الصورة تاخد المكافأة. احنا هون جمعنا 560، بنعطيه هون السحب. في عنا هون 100 ليرة، وفي عنا 200، وفي عنا 500 ليرة. طبعا احنا سحبنا التطبيق سابقا، تطبيق صادق. هون بنزود اللاعبين. هاي اللعبة أصدقائي نحن بس سحبنا من جديد، بنزل كمان إثبات تحت، إثبات سحب مرة تانية من اللعبة.